قبل ما ابدأ الفيديو ما تنسوش تعملوا لايك للفيديو واشتراك في القناة وتفعلوا زر الجرس عشان يوصلكوا كل جديد. مريم، ازاي؟ مريم وهي مشغولة في الشغل. الحمد لله. عمرو حاول يفتح معاها كلام. اتمنى تكوني مبسوطة معانا. رفعت عينيها اخيرا واتكلمت بابتسام. تمام. عمرو وهو مركز في عينيها اللي خطفته من اول لحظة. ايه رأيك نتغدى سوا؟ لو ما عندكيش مانع يعني. اوكي، هعدي عليك، ما تنسينيش. وسابها ومشي وهو بيغني ومبسوط. ميرنا وقفت قدامه. عموري، وحشتني. عمرو كشر لما شافها. عن اذنك، عندي شغل كتير. عمرو مالك؟ انت اتغيرت معايا اوي. ميرنا، ابعدي عن طريقي يا بنت الناس وخليكي في حالي. عمرو انت اتغيرت ليه؟ انا عملت لك ايه؟ بعد ما خدت اللي انت عايزه هتسيبني؟ حالك ايه اللي انت بتقوليه ده؟ انا ما قربتش مني، بس خدت مشاعري وقلبي. انا بحبك يا عمرو. ميرنا حبيبتي، احنا صحاب. الحب والكلام ده نسيه. ميرنا بصت لمريم اللي كانت بتشتغل ومش معاهم. بس انا بقى عارفة انت اتغيرت ليه. علشانها، صح؟ ما يخصكيش، ركزي في شغلك احسن لي، فاهمة؟ اسمعني بقى يا عمرو، انت لو ما كنتش ليا مش هتكون ليها. اعتقد السنيوريتا مش هتكون مبسوطة لما تعرف علاقاتك الزبالة. وانت بقى مبسوطة وانت عارفة علاقاتي دي؟ مش خايفة تكوني واحدة منهم؟ ميرنا قربت منه وحطت ايديها على خد. علشان عارفة انك هتحبني ومش هتعمل فيا كده، صح يا عموري؟ عمرو مسك ايديها بعصبية. انت مجنونة ولا ايه؟ بقولك لأ، ان احبك دي مستحيلة. خلي عندك دم بقى وابعدي عني. لو مريم عرفت حاجة مني قسما بالله لا خليكي تندمي على اليوم اللي اتولدتي فيه. وسابها ومشي وهي واقفة تبص على مريم بعصبية وغل. ماشي يا عمرو، استنى علي. مدام فرح، ايوه، في واحد تحت عايز حضرتك، بيقول ان هو والدي. بابا؟ طيب انا جاي حالا. دخلت غيرت هدومها ونزلت بسرعة. ازيك يا فرح؟ خير يا عصام باشا، دي معاملة برضو تعاملي بيها ابوكي؟ خير. حضرتك جاي ليه؟ جاي اطمن عليك. فرح شاورت بايديها على المكان. حضرتك شايف انا عايشة ازاي؟ مبسوطة مع جوزي. انت بتكذبي على مين؟ انا مراقبك كويس وعارف انك مش طايقة العيشة هنا وكمان هيتجوز عليك. فين الكويسة دي؟ بتراقبني؟ انا قلتلك قبل كده زين عمره ما كان سهل وخايف ان هو يعمل لك حاجة. وكان فين خوفك ده لما جوزتني منه غصب عني؟ بس ما تقلقش، انا فعلا زي ما قلتلك انا مبسوطة معاه. تقريبا دي الحاجة الوحيدة اللي عملتها لي في حياتك، انك جوزتني زين. واللي بيقولك الاخبار دي ما يعرفش ان زين بيحبني ومستحيل يتجوز علي. يعني ايه، مش هتطلقي؟ لا مش هتطلق، عن اذن. وسابته وماشي. وهو كان هيمشي بس سمع حد بيناديه. استنى افندم، انت مين؟ انا هنا، صاحبة زين وهكون مراته ان شاء الله. عصام بصلها من فوق لتحت. هتكوني مراته ازاي؟ انا سمعتك انت وفرح وانتوا بتتكلموا وعرفت انك مش عايزها مع زين وعايزها تطلق. وبصراحة انا كمان انا عايزة اتجوز زين. ما تتجوزيه، هو حد ماسكك؟ مش هعرف اتجوزه الا لما ابعد بنتك عني. اعتقد ان انا وانت مشتركين في نقطة، وهي اننا نبعدهم عن بعض. انت تاخد بنتك وانا اخد زين. ايه رأيك؟ موافق. زين دخل البيت وهو بينادي على فرح. فرح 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 هانم ما نزلتش النهاردة خالص. زين طلع الأوضة بسرعة وهو قلقان انها ما نزلتش. فرح فرح ملقاهاش في الأوضة ومش بترد عليه. قلق عليها أكتر وكان لسه خارج من الأوضة لقى باب الحمام بيتفتح وهي خارج وطالعة وهي لابسة بورنوس ولفة شعرها بفوطة. فرح أول ما شافت زين انت بتعمل ايه هنا؟ ما كنتش بتردي ليه؟ فرح وهي بتربط البورنوس. حلو، ما سمعتش. وحشتيني. ها؟ بقولك وحشتيني. انا هروح هغير هدوم، اجي اساعدك. ذوقي حلو جدا. ما حصلش، والدليل انك اخترت هنا تتجوزها. بقى دي اتجوزها عليا انا؟ زين حب يضايقها هو كمان.
مالها هنا؟ جميلة وشاطرة ودمها خفيف. وفرح ضربته في بطنه بعصبية. اشبع بيها. ولسه ماشية بس هو مد ايده ومنعها. انا قلتلك قبل كده انا مش هتجوزها ولا هي ولا غيرها، ومع ذلك اتضايقتي منها. دي اسمها غيرة؟ دي غيرة؟ نو. بس يعني لما تخني خني مع واحدة لطيفة شوية. وبعدين استنى هنا، هو انت ازاي كده؟ كده ازاي؟ يعني انت ازاي نضيف كده؟ ما شفتكش بتشرب سجارة ولا خمرة ولا ليك علاقات مع البنات. ودي حاجة حلوة ولا وحشة؟ حاجة غريبة ولا حاجة. بس زي ما قلتلك قبل كده أنا حياتي كانت عبارة عن شغل، وكنت واعي بابايا الله يرحمه بكده، وما كانش في وقت أعمل اللي بتقولي عليه ده. وماليش علاقات علشان كنت واعي نفسي ملمسي غير البنت اللي بحبها وشدها وحضنها. يعني انتي أول واحدة في حياتي والأخير. فرح من غير ما تحس حضنته، وهو حضنها أكتر وفضلوا كده شوية لحد ما فرح اكتشفت إنها في حضن، فبعدت عنه بسرعة. أنا راح أغير هدوم. طب إيه رأيك نتغدى برا النهاردة؟ بجد؟ يا ريت، أنا زهقت أوي. ونروح أي مول، حتى اشتري شوية حاجات. هدخل أغير هدوم ونخرج بعدها. لا استنى، هغير أنا الأول. طب ما إيه رأيك نغير سوا؟ زين بطل قلة أدب. هدخل أغير مش هتأخر. زين غير هدومه وفضل مستنيها قدام الأوضة لحد ما تخلص. هنا شافته واقف فقربت منه. زين واقف كده ليه؟ مفيش، مستني فرح رايحين نشتري شوية حاجات وهنتغدى برا. طيب ممكن أجي معاك؟ أنا محتاجة أشتري حاجات كتير. زين بتلقائية أوكي، هجيب شنطتي واجي على طول. فرح طلعت بعد شوية وهي مبتسمة. يلا بينا نجهز. وأنا كمان. فرح بصت لها بزعل وبعدين بصت لزين. هنا كانت عايزة تجيب شوية حاجات. هنا قربت منهم ووقفت جنب زين. سوري يا فروح، بس محتاجة أجيب حاجات. ماشي، مساء الخير. تعالي يا ندى يروح سلمي على الدكتور مصطفى. ازيك يا دكتور؟ كويس جدا. عن إذنكم علشان عندي مشوار دلوقتي. تعالي عايزك في حاجة مهمة. اتفضل. مصطفى يا بنتي متقدم لي. نعم؟ ألف مبروك يا حبيبتي. بس أنا مش موافقة. نعم مش موافقة ليه؟ ندى وهي على وشك إنها هتعيط. مش مستعدة لحاجة زي كده دلوقتي. وهتستعدي امتى إن شاء الله؟ انتي متخرجة من الجامعة بقالك 2 سنين وبتشتغلي كمان. مش مستعدة ليه بقى؟ بابا لو سمحت. بابا ايه بقى؟ انا زهقت من دلعك ده. طول عمري سايبك تعملي اللي انتي عايزاه، بس خلاص دلوقتي هتسمعي كلامي وبس. ممكن بعد اذنك نخرج انا والانسة ندى نتكلم في اي مكان؟ اكيد يا ابني. يلا يا انسة ندى. ندى بصت له بعصبية وخرجت معاه. انا مش فاهمة احنا جايين هنا ليه. اعتقد ان انت سمعت رأيي في الموضوع ده. مش هجبرك على حاجة، ممكن نبقى اصدقاء. على الاقل انا استريحتلك جدا ومش عايزة اضيعك من ايدي. نعم، قصدي يعني اني هكون مبسوط لما نكون اصدقاء. ايه رأيك؟ ندى بابتسامة خفيفة. ماشي. مصطفى مسك ايديها بتلقائية. ميرسي بجد يا انسة ندى. طيب انا لازم امشي. استني بس. وكان لسه هيمسك ايديها بس لقى حد بيحط ايده على كتفها. مصطفى بصدمة. انت؟ ندى بصدمة هي كمان لما شافت حازم. اهلا يا درش. انت تعرفي يا ندى؟ اعرفها كويس جدا. انت بقى تعرفها منين؟ ولا دي لعبة جديدة منك؟ بس انا بحذرك. ندى، لا. انتوا بتتكلموا عن ايه؟ انا مش فاهمة حاجة. مفيش. عن اذنك وبلغي والدك ان الخطوبة خلاص. وسابهم ومشي وهو متعصب وندى واقفة مصدومة. ولحد كده استنونا في الحلقة الجاية، وما تنسوش تعملوا لايك للفيديو واشتراك في القناة وتفعلوا زر الجرس علشان يوصل لكم كل جديد.